السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب الصف السابع، أهلا وسهلا يا مس. اليوم وحدة جديدة إن شاء الله ودرس جديد. رح شوي نعدي عن موضوع الاستماع والتحدث إلى أن نلتقي إن شاء الله عن قريب، وهو الأفضل بالنسبة للاستماع والتحدث. درس اليوم بعنوان الطيور. الآن هذا النص سنقوم بتحليله، بتحدث عن الفكرة العامة، أفكاره الرئيسية، معاني المفردات عنا، نحل أسئلته ونشوف شو بدنا نستخرج منه. طبعا درس شوي طويل فما رح أحكي لكم استخرجوا منه من فقرة فقرة، رح نستخرج من الدرس بشكل عام. نبتدأ أنا وأنتم. الطيور. من العنوان عما يتحدث النص بالطبع عن الطيور، فالفكرة العامة للنص حتى لا نطيل بالقراءة ولا أطيل عليكم في الفيديو. يتحدث النص عن الطيور من عدة نواحي، ألا وهي قدراتها، طعامها، تكيفها مع البيئة التي تعيش فيها، غرائزها، وكيفية طيرانها وهجرتها. لدينا 6 فقرات. هذه الفقرة الأولى، الثانية، فالثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة. نأتي نرى الفكرة الأولى ونقرأ الفقرة ونحللها. الطيور تختلف في أشكالها وأحجامها وأطوالها. قال تعالى: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. إذا أعزائي، الله عز وجل يقول: ما من دابة، الدابة هو كل شيء يدب على الأرض ويحط عليها، ولا طائر أعتذر، ولا طائر يطير في السماء بجناحيه إلا أنهم أمم، أي جماعات مثلنا تماما. ما فرط الله عز وجل حاشاه في الكتاب من شيء إلا وذكره لنا، ثم إننا إلى ربنا نحشر ونرجع يوم القيامة. نبتدأ. الطيور من أجمل المخلوقات، وأنواعها تقرب من 8,000 نوع. إذن الطيور من أجمل المخلوقات. من أنواعها هنالك ما يقرب أي يكون قريبا من هذا العدد، 8,000 نوع، تختلف في أشكالها. إذن الطيور تختلف في ماذا؟ في أشكالها وحجومها وقدراتها وأطوال أعمارها وطريقة عيشها. إذن يختلفون في الشكل، في الحجم كبير صغير، في القدرة قوي ضعيف، وفي أطوال أعمارها قد تكون تموت صغيرة تموت كبيرة، وطريقة عيشها طريقتها في العيش. فمنها ما يطير مثل العصافير والبلابل والحمام. ليس كل طير يطير، إذن هنالك ما يطير مثل العصافير، البلابل والحمام. ومنها ما يعجز عن الطيران، إذن ليس كل طير يطير. الدجاج والنعام والبطريق هذه طيور لكنها لا تطير. ومنها ما يأكل الحبوب والحشرات، الحبوب مثل القمح إلى آخره، هذا ما نعنيه بالحبوب، كاليمام والببغاء. ومنها ما يقتات، يقتات هنا بمعنى المعنى بالفعل أو بالتأكيد لدينا يتغذى على، إذن معنى يقتات يتغذى. ومنها ما يتغذى على اللحوم مثل النسور، الصقور، هي طيور جارحة. هذا فيما يخص الفقرة الأولى، بالطبع وبالتأكيد هي واضحة. نأتي للفقرة الثانية. أما قوائم الطيور، إذن هو يتحدث عن ماذا؟ عن قوائم، اختلاف قوائم الطيور حسب نمط معيشتها. سبحان الله عز وجل. الطائر الطيور تختلف قوائمها بحسب مكان معيشتها. قوائمها أي أرجلها، أي ما تقف عليه.
أما قوائم الطيور وسيقانها فتتناسب مع طريقتها في العيش. نأتي لنوع أول، التي تتخذ الأشجار مكانا لها تحتاج إلى ماذا؟ سيقان قصيرة وأقدام قوية. لماذا؟ لتقبض. هذه لام تعليل وهذا فعل مضارع منصوب. لتقبض بها على، لتقبض أعتذر بها على الأغصان. إذا الطيور التي تسكن الأشجار ما بها؟ إذا انتبهنا إلى سيقانها فهي قصيرة وأقدامها قوية. الأقدام أي بجهة الأصابع حتى تقبض بها على الأغصان. أما الطيور الخواضة، ماذا نعني بخواضة؟ الطيور الخواضة هي الطيور التي تدخل الماء وتمشي فيه. إذا الطيور الخواضة مثل اللقلق ومالك الحزين لديهم سيقان طويلة، تذكرونهم؟ تمكنها من المشي والوقوف في الماء. إذا هم بحاجة لماذا؟ هم بحاجة إلى سيقان طويلة. لماذا؟ حتى يتوقفوا، يتمكنوا من الوقوف في الماء. أما الكواسر، ما هي الكواسر؟ ما هي الطيور الكواسر؟ الطيور الكواسر هي الطيور التي تعتمد في غذائها على اللحوم التي نقول لها جارحة. تحتاج الكواسر إلى مخالب قوية تمكنها من الإمساك بفرائسها وقتلها. إذا لدي طيور كاسرة وجارحة، مخالبها تحتاج في حياتها وفي مكان معيشتها وفي طريقة عيشها إلى مخالب قوية حتى تتمكن من الإمساك بفرائسها وأن تقتلها. أما الطيور التي تغوص في الماء، هنالك طيور تغوص في الماء مثل البط والإوز، فإنها تحتاج إلى قوائم متصل بها ما يشبه النسيج حتى تساعدها على الغوص. فانظروا مثلا معي هنا، سأقربها لكم. انظروا، هذه ساق، أعتذر ليس الاسم واضح، الغاق، لكن نأخذ شيء أقرب. البط الغواص ليس من الطيور التي تغوص. إنها تحتاج إلى قوائم متصل بها ما يشبه النسيج. هذا النسيج، هذا ما يقصده بالنسيج، متصل بين سيقانها، بين قوائمها. هذا النسيج أعزائي يساعدها على الغوص. ولدينا قائمة مالك الحزين، لدينا العقاب وهو من الطيور الكواسر. الحسون، انظروا، ساقه قصيرة، ونوع من الطيور الصغيرة، ساقه قصيرة وأقدامه قوية لتقبض بها على الأغصان. نبتدأ الآن بالفقرة الثالثة ونرى. سنعود الآن الفقرة الثالثة. والريش لدى الطيور. إذن بدأ الآن نتحدث عن الريش لدى الطيور. أما الريش لدى الطيور فهو كالشعر لدى الإنسان، يحتاج إلى عناية ورعاية. نحن نهتم بشعرنا ونرعاه ونعتني به، كذلك أعزائي الطيور. وحتى يحفظ الطائر ريشه من الحشرات والأوساخ. إذن حتى يحفظ الطائر الريش من الحشرات والأوساخ التي قد تعلق به، ماذا سيفعل؟ فإنه ينظفه عدة مرات في اليوم بالاستحمام بالماء أو التدحرج فوق التراب، ثم يرتبه بالمنقار. إذن كيف يهتم الطائر بريشه؟ إذن بالاستحمام بالماء، طبعا قد ينظفه عدة مرات أعزائي، بالاستحمام بالماء، وإنما أو قد يتدحرج فوق التراب، ثم يقوم بترتيب هذا الريش بالمنقار. إذن بما يرتب الطائر ريشه؟ بمنقاره ليس بقوائمه. والمنقار
إذا تحدثنا هنا عن القوائم، هنا نتحدث عن الريش، والآن سنبتدأ نتحدث عن المنقار. المنقار يختلف في شكله وحجمه من طائر إلى آخر تبعًا. ماذا نعني بتبعًا؟ أي وفقًا حسبًا باختلاف نوع الطعام. المنقار يتحكم في شكله وحجمه عند الطائر حسب نوع الطعام. فعلى سبيل المثال يتخذ منقار الطائر الطنان، إذا طائرنا الطنان له منقار يشبه الأنبوب شكلا أنبوبيا يمكنه من شرب رحيق الأزهار بعد أن يغرزه عميقا في قلب الزهرة. أما طائر البجع فله منقار طويل وكيس لحمي أسفله. ها هو طائر البجع. انظروا لهذا الكيس اللحمي، هنا أوضح الكيس اللحمي. لماذا لا هو منقاره طويل وتحته منه كيس لحمي؟ لماذا هذا الكيس اللحمي؟ كي من أدوات النصب، إذا كي يخزن فيه السمكة التي يصطادها، إذا يضع السمكة فيها. وفي الوقت الذي تتميز فيه مناقير الطيور المفترسة كالصقور والنسور بالقوة، وهي حادة ومعقوفة للأسفل تمكنها من تمزيق فرائسها. لننظر أنا وإياكم إلى طائر الطنان كيف يقوم بشرب رحيق الأزهار. سنشاهد فيديو قصير. طائر ماذا قلنا؟ ذكروني. الطنان. انظروا معي. سأكبر لكم الشاشة. انظروا الآن يضع منقاره داخل الزهرة ويقوم بامتصاص الرحيق منها. هذا هو طائر الرنان. لنرى الآن أيضا لدينا البجع لنشاهده بشكل أوضح. لابد من الإعلانات وأنتم أدرى بها. لنرى الآن البجع. انظروا، ها هو طائر البجع. انظروا للكيس اللحمي، هذا هو الكيس اللحمي في أسفل منقاره يضع السمكة بها. سبحان الخالق أعزائي. منقاره طويل. انظروا كيف سيأخذ السمكة. ويخبئها في الكيس. لنرى بعضا من الطيور المفترسة مثل ماذا؟ الصقر. وانظروا إلى منقاره كيف هو معقوف. انظروا إلى منقاره معقوف إلى الأسفل.
لماذا؟ حتى يتمكن من تمزيق فريسته. هذا فيما يخص منقار الطائر. نأتي الآن إلى جناحه. يتميز الجناح لدى الطيور بشكله المقوس. إذن الطائر جناحه مقوس. لماذا؟ ليمر الهواء على سطحه العلوي بسرعة تفوق سرعة مروره أسفله، مما يعين الطائر على الارتفاع والتحليق. وتساعد الجناح في هذه الوظيفة خفة الهيكل العظمي المجوف لدى الطائر، وعضلات الصدر القوية التي تمكنه من تحريك جناحيه بقوة وسرعة. إذن جناحه مقوس. لماذا؟ حتى يمر الهواء على سطح العلوي بسرعة تفوق المرور من الأسفل. هذا يعين الطائر على الارتفاع والتحليق. الارتفاع والتحليق لدى الطائر يكون بثلاث أمور ويساعده ثلاث أمور: الشكل المقوس، وخفة هيكله العظمي المجوف، فهيكله العظمي من الداخل مجوف فارغ مجوف مثل الجوف، وعضلات الصدر القوية التي تمكنه من تحريك جناحيه بقوة. إذن ثلاث أمور تساعده على الارتفاع والتحليق: شكل الجناح المقوس، وخفة الهيكل العظمي، وعضلات صدره القوية. الآن ننهي درسنا بموضوع هجرة الطيور. تهاجر بعض الطيور بحثًا عن الدفء والطعام، إذ تسعى إلى الأماكن الدافئة المناسبة. إذن الطيور تهاجر إما لماذا؟ أسأل مفعول لأجله. لماذا تهاجر بعض الطيور؟ بحثًا عن الدفء والطعام، إذ تسعى إلى الأماكن الدافئة المناسبة حتى تضع بيضها وتبني أعشاشها، مع توافر إذن كمان الحشرات والطعام المناسب لها ولصغارها. والطيور المهاجرة ذات غرائز، لديها طبيعة وسجية أي خلقت عليها تساعدها في معرفة الاتجاه. إذا لديها غريزة تساعدها على معرفة الاتجاه، فهي غالبا ما ترجع إلى مكانها الأول مستخدمة نفس الطريق. ولا أحد يعرف كيف تتمكن هذه الطيور من سلوك طريقها في هذه الرحلات الطويلة، فسبحان الله الذي خلق فأبدع خلقه. بالفعل سبحان الله عز وجل. نشعر كأنه يتحدث عن الGPS أو الماب لدى الطيور هنا. بهذا نكون قد أنهينا الدرس. نأتي الآن إلى المعجم والدلالة. معجم ودلالة وين بنحله سابع؟ على الكتاب. تأكل بعض الطيور الحبوب. الحبوب هنا هي نوع من أنواع الطعام، نوع من أنواع طعامها. قد يكون في السنابل مثل القمح. لا تتناول الحبوب المسكنة، هي الأقراص المسكنة، الأقراص الدواء. تحتاج الكواسر إلى مخالب تمكنها من الإمساك أي القبض عليها. يعاني المريض من الإمساك ومرض وصعوبة في إخراج الفضلات من الجسم. الفضلات من الجسم. يحفظ الطائر ريشه من الحشرات أي يصونه ويحافظ عليه. يحفظ وسام القصيدة أي يضبطها حفظا. صل بخط الكلمة وضدها الكلمة وعكسها. تطفو للأعلى. ماذا؟ أحسنتم، ترسب. دافئة، باردة. عناية، إهمال. وأجمل، أقبح. لا شيء قبيح بالنسبة لنا. ما مفرد الجموع الآتية؟ مناقير هو جمع تكسير. أسمعكم. أحسنتم، منقار. وطيور، طائر. وفرائس، فريسة. أحسنتم. ورحلات، رحلة. عدل المعجم أحد المعاجم وتعرف معنى كلمة غرائز. قلنا عنها في الشرح، هي مفردها أو بنحكي جمع كلمة. مفردها غريزة، وهي الطبيعة والسجية، ما خلق عليه الإنسان أو الحيوان.
نأتي أنا وإياكم لحل أسئلة الفهم والاستيعاب. انظروا السؤال الأول: اذكر مظاهر الاختلاف بين الطيور كما ورد في الفقرة الأولى. كان الحل هو الأشكال، الحجوم، القدرات، أطوال أعمارها. أعتذر لم تكن واضحة، نعيد: الأشكال، الحجوم، القدرات، أطوال أعمارها، وطريقة عيشها. السؤال الثاني: كيف يساعد الجناح الطائر على الارتفاع والتحليق؟ شكل الجناح، خفة الهيكل، وعضلات الصدر القوية. السؤال الثالث: أجب بنعم أو لا. السيقان الطويلة تناسب الطيور التي تتخذ الأشجار؟ بالطبع لا. شكل منقار الطائر وحجمه يدلان على نوعية طعامه؟ بالفعل. طائر البجع يخزن طعامه في كيس لحمي أسفل المنقار؟ صحيح. ترتب الطيور ريشها عن طريق استحمام بالماء؟ بالفعل لا. السؤال الرابع: لما تهاجر الطيور؟ للبحث عن الأماكن الدافئة، لوضع بيضها وبناء أعشاشها وتوافر الغذاء المناسب. السؤال الخامس: اكتب صفات الكواسر. طيور الجارحة تقتات على اللحوم، مخالبها. هاي أخذنا من جهة الطعام، أخذنا من جهة شكل قوائمها، أجنحتها، ومناقيرها. إذا تقطع على اللحوم، تقتات على اللحوم، ومخالبها قوية، أجنحتها كبيرة، مناقيرها حادة مقوسة للأسفل، تحلق عاليا. السؤال السادس: أي التعبيرين برأينا هو التعبير الأول؟ سبحان الله الذي خلق فأبدع خلقه. هنا في معنى أقوى بحمد الله ومدحه على ما أبدع بخلقه. السؤال السابع: فسر ما يأتي مستعينا بما درست. تحلق النسور والصقور على ارتفاعات عالية، بينما تحلق الطيور الصغيرة على ارتفاعات أقل. لماذا؟ لأن جناح الطيور النسور والصقور كبيرة، تزيد من مساحة الهواء، فتسمح لها أن تحلق عاليا. السؤال الثامن هو لك عزيزي الطالب. طيب، بهيك نكون خلصنا الدرس. شو المطلوب منا؟ المطلوب منا يا حبايبي ننقل الحل على الكتاب اللي هو حل المعجم والدلالة، والفهم والاستيعاب راح أبعت لكم الورق على الواتساب عشان تنقلوا الحل على دفتركم. الواجب تاعكم كتير سهل وبسيط وما بده شي، ألا وهو نسخ من عند كلمة الطيور لعند كلمة الصقور بخط جميل مرتب، الله يرضى عليكم، من الطيور لعند كلمة الصقور. وفقط سيكون لدينا استخراج من الدرس كامل. تمام، فقط هذا هو الواجب. دمتم سالمين. إن شاء الله عطلة نهاية أسبوع حلوة تكون إلكم، إن شاء الله ما يكون واجبي تقيل عليكم هالمرة، وإن شاء الله الخميس الجاي بيكون آخر يوم ناخد فيه درس عن بعد، وبنرجع أنا وياكم نلتقي عن قريب. دمتم سالمين أحبتي.